علاش معاه، علاش الناس قباحوا، كل واحد يقول من عندي يا فلان، القلوب قساحوا والحسود يداوي النيران. خاوتي السلام عليكم والسلام على جميع les supporters تاع l'équipe nationale في جميع انحاء العالم. اكو شتو هاد الدورة هادي غريبة غريبة غريبه، عمري في حياتي مش دوره غريبة كيما هادي تاع Côte d'Ivoire 2023 تلعبت 2024. هذا وش الماتش بين المالي، انا كنت قلب ورب مع المالي، ما نكذبش عليكم، تاوعنا مسلمين الله يبارك، وراك شايف عندنا حدود معاهم، ناس ملاح، وعندي صحابي des Maliens كون. قدر الله ما شاء فعل. الدقيقة الاخيرة تاع المباراة تما قبل الوقت الشوط اضافية ماركاو الاخرين Côte d'Ivoire، والدقيقة الاخرى ضربها بالا ماجر حبيبنا. هذه هي، واش حنقول لكم، c'est comme ça. وين بانوا حنايا، وين الاخر، وين يبانوا. لا يا ودي تكذب، والله غير تكذب كي تشوف هكذا تكذب يا خو. كرة القدم كش دايرة والتحكيم كاش داير، يكذب عليكم. شوفوا مليح الماتش تفهموا، عاودوا شوفوا الماتش ولا وكاع les matchs يصير فيهم هاد العفايس. Non c'est incroyable. المهم في هاد la vidéo جيت نتكلم على بعض الاشياء، وليد صادي، جمال بالماضي، وبعض الاشياء على الوزير واش قال وكذا منا، وبدا يبان شيء واش قلت للجماعة او تحقق. انا نبات لي راح يبلعوا فمهم، حاشاكم حاشا قدركم. لا لا مازالهم. Bon وليد صادي حبيت نطرح سؤال، يعني حبيت نطرح سؤال تاوعنا اليوم يشوفوا فينا وكذا منا. كما يقول لك قبل ما نبدا اللي يحب يابوني وكذا منا مرحبا به، وشنو ماذا بيا ناس ملاح يجوا لهاد، فاهم، ناس محترمين، parce que شفت بعد سوبريميت بزاف les commentaires في la vidéo القديمة هكذا كي هضرت على جماعة وكذا منا. Non خاوتي، طيح نحيك من الاخر، هذه هي تسمى غير ما كان لا اهضر محترما بطريقة محترمه هكذاك شايف. مرحبا بك malgré ما راكش معايا في الراي وراك كذا وتحب هذا ولا تحب هذاك، الله يسهل عليك خويا العزيز، راك فاهم، هضر كلام شباب. Non نسيت تطياحك شايف، ما non non non، انا في القناة ديالي ما كاش تطياح، باش نقولها لكم. شوف واحد يطيح supprimer bloquer وربي يسهل عليك هكذا خويا. المهم لحقنا للشيء الشيخ وليد صادي، درت لنا الطعن على الماتش تاع بوركينا فاسو، وراهو ال résultat، ماشي شغل زعما تاع الماتش يتعاود تاع زمان وقصة قصه، وراهو ال résultat. درت طعن شغل شكلي ولا رجعوا لك la CAF ما رجعوا لكش، وراهو ال résultat. اخي قلت تحميل الفريق الوطني malgré صح خسرنا وديروها كاع على ظهر les joueurs وبالماضي وكدا ومنا وش عليه، بصح le résultat وراه كيما يقول لك الرد تاع الطعن ديالك، وراه الرد تاع الطعن ما كاش. انا ما شفت والو، ما شفت باين غير البيان تاع نحينا بواحد الاخطاء يا خاوتي، والله اخطاء املائيه، والله غير كارثة كارثة هذيك la FAF، هذيك كارثة. ومن بعد تقول عفسه على la FAF، جاب لي ربي مليحة لازم نديروها. كارثة. وتشوف الاخر les contact@gmail، ما تكون بال Gmail وال Yahoo نقولها انا قلت بالك جا وليد صادي هذا خفيف كدا جانو منا راح تبدل الحالة، لا لا مازالها، والله غير مازالها @gmail. ادخلوا faf.dz. صح نهضروا المفيد، الوزير c'est bien c'est bien دخل وقال voilà البلاطوات وهادو الاخر ولازم يحترموا المهنة parce que هو صحفي الوزير de base. انا ما كنتش على بالي بلي الوزير تاع الاتصال ومنا هذاك هو تسمى هذاك حبيبنا الله يبارك، هضر كدا كلمة بصح كيفاش تهضر عليها مور الطعن اللي دار وليد صادي؟ فواقيلا الشكوى دار، الله اعلم ما شكوى دار ضد واسمو تاع النهار زين عامر، واعتذر وكذا ومنا وكذا. دار شكوى، دار شكوى. طب خرج الوزير، هيا انا قلت بالك يتوبوا les plateaux. بعثوا لي خاوتي باش les vidéos تاع تاوعنا des youtubeurs ومنا مازالهم معبد امون تاع بوحنيكه وجماعه مازالهم يديروا عفايس يا خويا هكذا شغل داروها بلي الوزير. والله خاوتي داروها بلي الوزير كنت نستناها قانون بنشي، كنت نستناها من بكري باش يهضر هاد الهضرة، و finalement بصح انت هو بن شيخ، انت هو normalement كي تشوف واش قال الوزير راه يهضر عليك. انت خاطيك التحليل، خاطيك دي بروين ما يعرفش يلعب، دي بروين ما يعرفش يلعب، ومحرز à l'époque كان يترتق، ما انتوما كبرتوه. ياك شايف؟ انا هادي اللي نحير، والله غير هادي اللي نحير، هادي اللي نحير. شغل كيما يقول لك الوزير يهضر هضره هكذا، وانتوما انا جاب لي ربي الوزير راهو يفيزي، راكم فاهمين، او يفيزي تسمى اللي كانوا شوية زعما مع الحق، ما نقول بالماضي، مع الحق تسمى يهضروا بالماضي، voilà غلط، voilà دار هادي، voilà دار هادي، mais ما يعطاكش الشخص كيما يديروا هذوك les plateaux الاخرين. جاب لي ربي الوزير la mission ديالو شنو هي par rapport على تاع النهار اللي راك شايف ضربه تاع صادي، قال لك نعطيكم الحل ديالي خاوتي، نعطيكم ما تشوكا ما والو، normal normal. انا بالنسبة ليا لازم كلشي يتهدم، كلشي يتهدم، نعاودو نبنيو من دار جديد. لا شتا ما نلعبوش كما يقول لك pendant 10 ans au niveau international، يعني كما يقول لك 10 سنين ما نلعبوش المنافسات، يعني coupe du monde و coupe d'Afrique وهادي وكذا. شايف؟ نعطيكم سؤال وقولوا لي بالك في التعليقات، نعطيكم سؤال: واش خير ليكم؟ par exemple عندك دار زعما ديور عرب تاع بكري، هذوك اللي تبناو في العشرينات عندهم 100 سنه، est-ce que واش خير هذيك الدار تعاود زعما شغل ترمي لها شوية ciment، شوية كدا شوية كدا، ترقع وكدا وتبني، ضرب زنزله تريب، ولا تعاود تريب كلش وتبني بحاجة شابه وكذا؟ اعطوني رايكم. انا pour moi كما يقول لك بالماضي كان ciment شباب par rapport على البنية زعما كدا تا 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 منا، بصح لتحت الساس عيان، الساس ما كاش ساس، كاين خبز، كاين لافاف، كاين كدا. شوفوا الحملة اللي داروها، شوفوا الحملة avant et après. تسمى كيما يقول لك انسان كي ينجح في الجزائر يكون جزائري ومنا يقعروه خاطي، قسما بالله غير يقعروه. باش انسان جزائري يقدر ينجح ويافونسي لازم الساس يكون مليح، وباش ما يقعروش لازم نريبو ونعاودو نبنيو. انا pour moi c'est ça، يبقى ديك championnat تاعنا تاع الامراض العقلية والشعله، يبقى هكذا نستخلوها ومولوديه. كل حال vive les supporters، تشوف les tifos منا parce que عالميين les supporters ديالنا، يضرب واحد les idées الله يبارك. هذاك واش عندنا، وشنو niveau ballon ما كاش. باش دير بالون شباب راك تعرف، ريب، دير les centres de formation. سمحوا لي، le seul اللي نجحها نقولها لكم انا ما زدتشي ما والو، c'est بارادو خويا العزيز. زدتشي جا انفيستا بدراهمو وكدا ومنا او بايع لا وعسى شحال quatre joueurs، وكيما يقول لك ال top top راه في بوروسيا دورتموند ويضربوا عليه كاع les clubs européens. منين خرج من قسنطينه، قسنطينه détection جا البارادو. شفاو كانوا يلعبوا بالحفا وكذا منا، كنا نشوفوا كان يوتيوب تسمى نشوف ب l'ordinateur à l'époque، كانش تليفون، اي والله يلعبوا بالحفا contre JSK لي مدرسه وكذا. voilà عطا exemple. تسمى لازم des بارادو بزاف في الجزائر باش يكونوا. شوفوا خاوتي، والله روماركي وعفسه، والله العلي العظيم وقسما بالله ما عندي حتى حاجة تصلاح، ولا راني عايش في الغربه، نحب بلادي وهديه c'est normal. اما هو ال centre اللي نجح c'est تاع بارادو، تحب ولا تكره، بصح كي نجح بداو يكسروا، بداو يديروا له. زدتشي واش دار؟ واش الغلطة اللي دار؟ سمحوا لي خاوتي، والله واش دار؟ c'est quoi الغلطة ديالو؟ وشنو؟ ما يمشيش مع هذا يمشي مع انا politique je m'en fous، انا نشوف ال résultat خويا العزيز. جاب لنا بالماضي، جاب coupe d'Afrique كدا ومنا وكدا. كي راح بدا روماركيتو، كي راح من بعد لعبنا مع بوركينا فاسو وكدا، بداو les stades، بدا التكسار، بدا هادي والصحافه. ونقول لكم حاجه، شوف نعطي لكم من الاخر، المقربين تاع بن شيخ قالوا لي problème تاع بن شيخ ماشي بالماضي، c'est زدتشي هكذا، parce que راح يلعب وليدو تما، راكو فاهمين، même ماجر à l'époque وما حلبو زدتشي. هذه هي المشكل بين زدتشي وكذا. كرة قدم تاعنا تسوفري من هذا المشكل بيناتهم. وعلى ذاك كما يقول لك j'assume واش راح نقول. انا ماذا بيا والله sincèrement وليد صادي يتنحى وراكو فاهمين، نغلقوا هذيك la FAF، نعاودوا ترميم جديد، نظر اداريا وصلاحيا وبيناتهم ومناكو فاهمين، نغلقوا le temps تجي. وعندي حل، عندي حل يعني حقيقي باش الفريق الوطني ينجح، خاصة نقدروا نتيستيهم في هاد كما يقول لك ال tournoi اللي جاي مع بوليفيا وجنوب افريقيا وكذا. ديروا بن شيخ مدرب وبوحنيكه مساعد واكساس، والله ما على بالي نحطو تلقاو له. على كل حال بالي تاعنا هاربين هكذا، حطوهم هاد الدوره، ما تجيبوا لا هاليلوزيتش لا اريغو ساكي لا مدرب لا والو. حطوا بن شيخ مدرب، يضل يمد في الاخر ومنا حطوه في ال terrain وش عليه، والله غير normal، والله ما نضحك عليه، والله ما نضحك عليه. حطوه مع جماعه وكذا مع زروقي، شحال يحب زروقي يا خو، هكذا حطوهم مشيو في الدوره هذه، parce que ما عندها حتى معنا au niveau FIFA. ينجحوا ينجحوا، ما ينجحوش يا خويا السلام عليكم. بالماضي وجاب لكم 6 points، خلوه يكمل خدمته. Normalement 2026 يخلص contrat هكذا، قانونيا عنده droit يقعد، راكو فاهمين؟ ماشي قضيه دراهم ولا حاجه ولا الاخر منا، خلوه يكمل la mission ديالو. كي لحقوا Coupe du Monde ان شاء الله هذاك هو هكذا. جيبوا لنا شغل الخرطي وشنو ديروا لنا والله غير جماعه معبد امون. ايا يلا يلا postulez مع la FAF يا صادي صاحبكم، ايا postulez وروحوا حكموا l'équipe nationale. المهم خوتي بيت القصيد، سمعت باللي شفت بزاف الناس قالوا لي يا ودي نديروا مظاهرات ومنا وكذا ومنا. Non، ما واش مظاهرات خويا العزيز، نعطيك عفسه، والله تحب دير عفسه شابه، دير des vidéos، crée des chaînes YouTube، راك فاهم؟ Crée des chaînes YouTube على حومتو كذا ومنا، قالوا واش رايك في كذا وكذا. والحق على كل حال بالماضي وشنو واش دار، تسمى شغل زرقنا كلام. Quand même c'est le meilleur entraîneur اللي جاز على الاخر، صرالو un petit coup de الله غالب، صرا اللي صرا. انا والله غير مانيش حاب كاع يبقى مع هاد العباد هادوما، ما يقدرش يخدم معاهم. Tu vois، انسان كيما يقول لك professionnel ومنا وحاب يفهمكم الصحافه، حب الاخر ما حبوش يتبعوا خويا العزيز، راك فاهم؟ Voilà، انا pour moi ماذا بيهم لا غير يروح ي reposer شويه، راك فاهم؟ ويوليو من بعد كيما سعد انا خي راح ولا شحال من خطره. هادي هي. وديروا لنا بن شيخ entre-temps ي entraîner l'équipe nationale مع ماجر مدرب عالمي، وش بيك؟ الله يبارك، والله غير كيما يقول لك جاب Champions League تاع المالديف تاع لا ما تمسخرش يا بن بالله، والله sincèrement non، والله غير ماذا بيا يرتاح جمال هكذا، بعدا تبان ولا يولي وشنو 6 points هذيك، والله ان شاء الله ما يسمحش فيها. خلي tournoi يجوز، يديروا لنا entraîneur وبعد يعاودوا يعيطوا بالماضي je pense، وخلوا مظاهرات والاخر ومنا، parce que كاين بزاف عباد شغل حمقوا عليها وتوسوست يا خو. لا لا لا، ما نحبش الشر بلادي، ما ديروا لنا لا مظاهره لا والو. وشنو كسروا في حوماتكم وديروا des vidéos وديروا des YouTube. والسلام عليكم خوتي، ونتلاقاو ان شاء الله. وخلونا نتطيح في les commentaires هكذا، واللي يحب والله غير مرحبا به.